المشكل هو تلقيت الخبر ديال الطلاق. صراحه ما تفاجاتش، يعني الطلاق كان غيكون غير انا بالنسبه ليا كان عنده واحد الوقت معين. الطرف الاخر كيشوف دابا احسن، ما كاين مشكل، الدنيا هانيه. غير شنو هو اللي بغيت ناكد عليه وبغيت نحرص على هاد الامور هذه، يعني كنهضر بجديه، ما كنتفلاش وما كنمزحش في هاد الامور هذه اللي كاين. سمعوني، وهو انا بالنسبه لي انا اول مره واخر مره غنهضر في هذا الموضوع ديال الطلاق. حيت علاش؟ حيت هادشي بتجربه، عشنا تجارب في هذا الموضوع هذا وفي هذا المشكل هذا. حيت اليوتيوب ماشي منصه لفض النزاعات ولا لحل المشاكل ولا الطلاق ولا الزواج حتى لشي حاجه. اليوتيوب عنده علاش دايرينه. كاين ما يدار في اليوتيوب، ولكن ما كيحلش المشاكل، ماشي محكمه، ما هو حتى شي حاجه. انا اول مره واخر مره غنهضر في هذا الموضوع. غير وكان كنتمنى من الطرف الاخر، انا ما غنقول حتى كلمه العيب، اللي كيتسناني نقول شي عيب راني ما غنقولش العيب ابدا. غير هو كنتمنى من الطرف الاخر يستافد من الاخطاء القديمه، ماشي من اجله هو ولا من اجلني انا ولا من اجلي انا ولا من اجل شي واحد، لا، من اجل داك الوليدات اللي كيهمني انا. دابا تبارك الله ما شاء الله عليها يسرى، راه دابا راه بولدها وراه بمسائلها. فاطمه الزهراء راه في الكنف ديالي، في الحفظ والصون بالاراده ديالها، وهي باغيه تبقى في الكنف ديالي، ومئات الف مرحبا بها. وهذيك راها بنتي ولحمي ودمي، يعني الا كانت معايا راه ماشي في شي مكان اللي خطا، بالعكس راه في المكان الصحيح، راه عند باها. غتنوضوا تهضروا وتبلبلوا وتقولوا لا خصها تكون عند امها، ولا داك الرقاصات داك النكافات اللي تابعينها. انا غنقول لكم لا، فاطمه الزهراء خصها تكون معايا انا، قانونا وشرعا خصها تكون معايا انا. حيت علاش؟ حيت امها ما كتعمرش. الاولاد راهم غير عند الجيران، الاولاد بالنسبه لمحمد امين وادم راهم مسيبين عند الجيران. وهذا الشيء الا بغيتو نجيب لكم حتى 20 شهود نجيبو لكم، هذا الشيء معروف كلشي كيعرفوه. المهم يسرى الله يسخر لها والله يعاونها، فاطمه الزهراء عايشه في الكنف ديالي وفي المكان الصحيح ديالها، ماشي غلط، ما دايره حتى شي حاجه غلط. وهذا الله ربي السلامه. وهذا لا يعني ان فاطمه الزهراء ما تمشيش عند امها كاع ابدا، ولا راها مقاطعه امها ولا لا ابدا. انا فاطمه الزهراء راني اقرب واحد لفاطمه الزهراء. فاطمه الزهراء كتقول لي بابا امي الا كانت شي نهار مرتاحه في الدار وبغاتني نمشي على ماشي على رجليا، نمشي على عينيا. انا كنقول هذا الكلام وكنتحمل مسؤوليته. فاطمه الزهراء كتقول هذا الكلام هذا حيت انا اقرب واحد ليها. النهار اللي تكون امها مساليه مرتاحه باغيه بنتها، راه تخسر عليها غير الو اجا بنتي راها تمشي، ما عندنا ادنى مشكل. المهم هذا الشيء حنا دوزناه. بالنسبه لليوتيوب كيف ما قلت ماشي محكمه، ما كيحلش النزاعات. اليوتيوب واحد الفضاء اللي هو مخلط، كيف فيه الناس مزيانين عاود كاين فيه الناس القباح، كاينين الشياطين، كاينين شكون اللي خرج علينا في الاول من غير بعض الناس. حنا ما نعموش بطبيعه الحال لان ما يمكنش نعمم، كاين الصالح وكاين الطالح. اليوتيوب بحال الشارع، فيه المزيان وفيه الخايب. ولهذا الله يجزيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. انا ما يسولني حد في اليوتيوب، ما يقول لي حد شنو درتي حتى شي حاجه. هذا الشيء كلشي بعيد عليكم نتوما بتاتا. انا غير بغيت فقط، جاني هذا الخبر دابا، بغيت نقول لكم بان راني غادي راه الورقه وصلات كيف ما قالت هي، لانفيتاسيون راه وصلات ورحنا سعداء بداك لانفيتاسيون، سعيد جدا بداك لانفيتاسيون، واللي دارها القانون حنا قابلينها ومرحبا والف مرحبا. بالنسبه كنترجاك تنقول لك يا ودي ما تبقايش تخرجي في اليوتيوب تقولي لي، ما تبقايش تخرجي في اليوتيوب تقولي شنو غيوقع، ما تبقايش تعطي احكام مسبقه.
اليوتيوب صافي خليه ابار. انا ما غاديش ندخل معاك في النزاع في اليوتيوب. حنا عندنا نزاع في المحكمه بيني وبينك. المحكمه راه ما كاينش غير الطلاق باش تكوني على بال. راه كاين الطلاق وكاين حوايج اخرين اللي اهم من الطلاق وما غنناقشوش في اليوتيوب بنت الناس ابدا. وانا قاد بداك الشيء كامل، انا قاد به، ما عندي ادنى مشكل، ما عنديش. انا مستعد لاي حاجه، اي حاجه انا مستعد ليها، ماشي معاك بعيد كاع. وبالنسبه للطلاق هذا اللي غيقول لي واش سعيد ولا حزين، انا غنقول له بدي راه حتى شي حاجه في هذا الزواج هذا دابا اللي كاين دابا حاليا بيني وبين ديك السيده، حتى شي حاجه ما كتخليك انك تاسف على هذا الطلاق. لا داعي للاسف. الطلاق بالعكس، الطلاق راه اصبح واجب واصبح واحد الضروره ملحه. غير كان انا بالنسبه ليا كنت مازال باش نكونوا صراحه، الطلاق غيكون لو كان ما طلقتش هي كنت نطلق انا. ولكن انا بلاتي عليا، عندي واحد الاجنده ديالي، عندي واحد الاستراتيجيه ديالي، عندي واحد البلان ديالي دايرو. ما يمكنش نشارك انا كلشي، ما يمكنش نقول كلشي، عندي واحد البرنامج. ولكن منين جات البادره من عندها هي، مرحبا الف مرحبا، ما عندي حتى مشكل. بالعكس غتقصر علينا المسافات وغادي نربحوا الوقت وبزاف ديال الامور. كنتمنى تكون رسالتي واضحه في هذا الباب. الله يجازيكم بخير. بعدوا مني في اليوتيوب، ما يسولني حد، ما يقول لي حد فين وصل الموضوع ولا شنو درتو ولا صافي. انا اول مره انتم تشهدوا عليا وانتم تكونوا من الشاهدين. انا اول مره واخر مره غنهضر في هذا الموضوع، حيت اليوتيوب ماشي محكمه. الله يجازيكم بخير، الله يكثر خيركم. كل واحد يشد فمه، يشد سيقارو، ما يبلاني عليا حد، ما يقول لي شنو غدير، ما يقول لي علاش درتي هادي ولا ما درتيش هادي. انا فران وقاد بحومه، كنقولها وكنعاودها، فران وقاد بحومه، قاد بشغالي، قاد باموري، غنفك كلشي، غنضي كلشي، وحنا تحت القانون ماشي فوق القانون. ولد هذا القانون درتها المحكمه، مرحبا والف مرحبا، ما عندي حتى مشكل. لا اله الا الله محمد رسول الله. تلفت كاع والله الا كنبقى نهضر في هذه المواضيع حتى لا اله الا الله محمد رسول الله. وتبارك الله عليكم. انا نسيت شي صخره قالت لي لبنى غنجيبها بحال دابا هذه 6. نسيت شي صخيره، غادي نمشي نجيب واحد الصخيره وعاد نرجع. ما ننساش واحد الاضافه، الله يجازيكم بخير. مادام انني قلت هذا اخر فيديو، ما ننساش نزيد واحد الاضافه. انا كنت غادي نجيب الصخره وليت نكمل معاكم. الله يجازيكم بخير، الله يكثر خيركم. هذا نداء للقنوات والناس اللي متبعين. الا بغيتي تنتقدني على الراس والعين، انتقد كيف ما بغيتي، ولكن شي حاجه اللي غتهرس الاسره وتدمر الاسره راه غتبقى تقيد على رقبتك. الله يجازيكم بخير. بعدوا من الدراري وبعدوا من بحال دابا فاطمه الزهراء. دابا انا كنفكر فيها، دابا غينزلوا عليها لا بلاصتك الطبيعيه هي ماماك، واش نسيتي ماماك، ما كتمشيش عند ماماك. يعني لاش؟ وانتم عارفين الظروف، انتم كتشوفوا باللي ماما راه كدير اللايفات ديالها في الطوموبيل ولا في القهاوي. يعني لما الام ديالها ما كتعمرش الدار. عند من غتمشي هاد البنت؟ غير شرحوا لي وفهموني. الا كنت انا غلط صحوا لي وفهموني. ربما نكون انا ما عارفش، انا اللي هي دابا هذه الاسره ديالي وكبرت على يديا وانا رب الاسره وما عارفش شي حوايج. وريهم لي نتوما. الام سيدي ما كتجلسش في الدار، ما مسالياش. راكم كتشوفوا انا ماشي كنكذب ولا كنجبد من جنابي، لا ابدا، انا كنقول الواقع. كتشوفوا الام كدير اللايفات في الطوموبيل في القهاوي، ما كنشوفوهاش في الدار، ما كايناش في الدار. فين غتمشي هاد البنت تبارك الله عزيبه كبيره، تمشي للدار تبقى بوحدها؟ يلا شرحوا لي دابا نتوما. الله يجازيكم بخير. رحموا شي شويه هاد الاسره هادي، راكم ضغطتوا عليها بزاف، راها تدمرات، راها مهرسه مدقدقه مكلومه مجروحه، ما في الكفايه. بارك الله يجازيكم بخير. اللي بغى شي اجر يجمع في هاد الاسره هادي، غير كلمه زوينه. حنا ما كنطلبوا من الناس حتى شي حاجه، غير كلمه زوينه وترحمنا. مثلا ديك فاطمه الزهراء رحموها شي شويه، كتحب شي مسكينه هي بغات دير هاد اليوتيوب، بغاتو غير هوايه،
كتحط فيه فيديوهات ديالها كتبارطاجي مع الناس، كينزلوا عليها ماماك نسيتي ماماك ما كتمشيش عند ماماك، وهي ما كرهاتش، هي ما كرهاتش تكون ماماها بحال الناس في الدار وتجلس معاها ويديروا روتينات هما في الدار مجموعين ويكونوا بحال الناس. ولكن مع من؟ الام غير في القهاوي، غير في الطوموبيل كدير لايفات، الولاد راهم عند الجيران مسيبين، وهادشي نتوما كتعرفوه وكتغاضاو عليه. علاش؟ لا، عيب وعار، عيب وعار لهاد الناس هادو اللي كيدخلوا بهاد الشيء هذا. حنا راكم ما غتنالوش من العزيمه ديالنا، واخا تباتوا تما كطبلوا ولا تغيطوا. عزيمتنا حنا في اليوتيوب حيت حنا هذا هو طرف الخبز ديالنا باش يجيكم من التالي. قول تا غدا العيد انا قاضي الغرض ديالي، انا حطيت فيديو ومادام دخلتي واخا كتعلق بالسوق، واخا جورتوما، واخا فيروس، ما كيهمنيش. المهم انا الفيديو ديالي راه الغرض ديالي قديتو، هذاك هو لو بوزوان ديالي، هذاك هو لوبجيكتيف ديالي مثلا. ولكن لا، راه كاين وليدات كيتاثروا، التنمر على الدراري مازال صغيره، حشومه وعيب وعار. هادشي هذا ما. وبالنسبه للطرف الاخر، اخر رساله ديالي ليه من هذا الفيديو وفي هذا المنبر، يراعي شويه المصلحه كما تيقولوا، المصلحه الفضلى للدراري. راه الاولاد مساكن هما اللي كيتجرحوا واحد الجرح اللي ما كيداواش. الله يجازيك بخير، ديري اللي عجبك، ديري اللي عجبك، هاد الدنيا مفتوحه في وجهك لك ما تشائين، ديري اللي بغيتي، طلعي العقبه، هبطي الحدوره، سيري الطول عرض اللي عجبك. ولكن راعي الوليدات باقي صغار، باقي مستقبلهم قدامهم. ديري ولكن ديري في الخفاء، ماشي ديري شي حاجه تخرجي اليوتيوب كتقولي، ديري تخرجي كتقولي علاش راه هما كيسمعوا داكشي، راه حتى هما داكشي كيرجع عليهم بواحد، كينعكس عليهم داكشي سلبا. الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. انا كنترجاك بعدي من اليوتيوب انا كنقول لكم راه اخر فيديو هذا غنديرو في اليوتيوب على هذا الموضوع، بعدو من اليوتيوب. وكنتمنى من الناس المتتبعين ديالنا يرحمونا شي شويش ويرحموا فاطمه الزهراء، راها ما كرهاتش، راه حتى شي واحد ما تيكره. حاولوا تفهموا هادشي. راه انا هاد المواضيع بحال هكا كتعرقني، حيت انا الموضوع اللي فيه ولادي راكم عارفين مع الحراره، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجازيكم بخير. كنتمنى تفهموني وتحسوا بيا، الله يكثر خيركم، وحسوا بداك الوليدات ورفقا بداك الوليدات. الله يجازيكم بخير، رفقا بهم. وتا داك المراه الله يجازيها بخير دير بحساب داك الوليدات، دير هكا وهكا. هادشي اللي غادي نقول، هذا اخر كلامي. والله يخطيكم وشكرا لكم. انا كنضرب واحد الحرقه حيت انا جايه فيا الدقه جايه في ولادي اللي اعز الناس، اللي جايه في كبدتي، الدقه جايه في كبدتي ماشي فيا انا هانيه. انا دازت حياه وحده اخرى، عندي مراه اخرى، عندي ولاد اخرين، الحمد لله. ما محتاج داك المراه حتى بشي حاجه، ما محتاجها حتى من شي حاجه كاع، ربي غناني عليها في مره. اللهم لك الحمد، ربي غناني على داك السيده في مره. ما بقيتش كنشوف الاتجاه اللي فيه هي، ما كنشوفش فيه، ما عندي ما ندير بها. هذيك السيده ما عندي ما ندير بها، باش نكونوا واضحين. ولكن مازال بيناتنا داك الوليدات، غير على ما يكبروا شويه ويحل الله. ما نطولش عليكم اخوتي العزاز، الله يجزيكم بخير، الله يخليكم، وشكرا لكم كامل.